السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا واحد الانستركسيون اخرى ديال الكونتور من غير هذيك الانستركسيون اللي كنا شفنا في الاول. بالنسبه لهاد الانستركسيون ديال هاد الكونتور كتخلي لنا ان الكونتور ديالنا يحسب لنا من 0 حتى ل 32767، يعني عندنا واحد الكونتور اللي فيه واحد الانترفال كبير. دونك ما نطولش عليكم، دوزو نيشان لوجيسيال ستيب 7، نديرو لا كونفيغوراسيون سويفون، نختارو شي سي بي يو، غنختار هذيك الاولانيت. هنا لونغاج كونت يعني ان بروغرامي اون لادر، غندير سويفون، نعطي السميه البروجي ديالي نسميه كونتور، فوالا وندير كري. دونك طلع لي هاد لا فونيتر اللي فيها الاو بي ان، غندخل الاو بي ان فين غادي ندير الانستركسيون ديالي. دونك هنا كطلع لي هاد لا فونيتر فين غندخل البروغرام ديالي. بالنسبه لي كونتور اللي كنا شفنا في الفيديوهات الاولين، كنا دخلنا عليهم من هاد الكونتاج اللي على اليسار هنا. دونك بالنسبه لهاد لي كونتور اللي اختارينا، مثلا نديرو هذا. دونك بالنسبه لهاد الكونتور، فوالا بارامتراج كونتور دانكريمونطاسيون، هذا كيمشي لنا حتى من 0 حتى ل 999 وكيعاود لنا من الاول، يعني هذا عندنا محدود. بالنسبه للاخر ملي غادي نمشيو ليه، غادي نمشيو لا بيبليوتيك ديالنا هنا، غندخلو ستاندار ليبراري ونمشيو لسيستم فونكسيون بلوك ونديرو هاد نفتحوها. هنا كيبان لنا مجموعه من لي انستركسيون، وهنا الفوق كنلقاو سي تي يو. دونك غندخلو نشوفو هاد ليد ديال هاد سي تي يو كونتاج باغ انكريمون افيك اس اف بي 0. دونك بالنسبه لهذا بالنسبه لي كاركتيرستيك ديالو، هنايا فالور بوسيبل دو 0 ا 32767 66 عفوا. دونك هذا كيعطينا واحد المجال كبير اللي كيمشي لنا من 0 حتى ل 2 على بويسونس 15 موان 1. دونك هذا هو اللي غنستعملو في هاد لا فيديو. غنديرو دوبل كليك وهنا كيطلع لنا الكونتور ديالنا. بالنسبه لهنا عطينا واحد العلامه استفهام. دونك بالنسبه لهاد السي تي يو كيحتاج واحد البلوك او لا واحد داتا بلوك، يعني بلوك دو دوني. هنا غادي نعطيو شي داتا بلوك غيكرييه راسو، غادي نسميوه دي بي 1، غنديرو اونطري. فوالا هنا قالك لو بلوك دو دوني d'instance دي بي 1 n'existe pas, faut-il le générer. غنديرو وي. فوالا وغادي نرجعو لهنا السيماتيك فين كنا، وهنا غادي نلقاو تزادو عندنا جوج حوايج، دي بي 1 هذا ديال الداتا بلوك ديال هذا الكونتور، وهاد اف بي 0 اس اف بي 0 اللي هو الكونتور ديالنا. دونك بقى لينا دابا غير ندخلو لادريس اللي غادي نانكريمونطيو بها. مثلا انا نعطيه هنا او 124.0. هذه هي لونطري اللي غادي نبقى كل مره الا وركت عليها غادي تانكريمونطا ليا الكونتور. هنا بالنسبه ار هي الروزيت، الا بغيت نرجع الكونتور ديالي للزيرو حتى هي نعطيها شي ادريس، نعطيها او 124.1. هنا البي في هذا هو الكونسين ديالي، يعني الكونتور ديالي شحال بغيتو، تاني بغيتو يوصل وي اكتيفيي لا سورسي. مثلا انا غنديرو جوسكا 5. فوالا وندخل اونطري. بالنسبه لكيو سي لا سورسي ديالي، سورسي نيميريك. غندير مثلا من بعد ما يوصل لي الكونتور ديالي ل5 غتاكتيفي لي واحد لا سورسي ا 124.0. وبالنسبه للسي في، هاد السي في كتعني لك يعني الكونتور ديالك شحال وصلت لا فالور ديالو. هنا نقدر نعطيه واحد لا ميموار ام دبليو 0. فوالا وندير اونطري. بقى لي دابا غير نرجع لهنايا السيماتيك ماناجر، هاد الباج الاولى ديالي، ولا قبل نونغيستري بعدا هادشي نرجع لهاد لاباج ناكتيفي السيميلاتور ديالي. فوالا وهنا ندير نسيليكسيوني هاد بلوك اللي عندي هنا، ولا ندير كونترول ا لهادو 3، وحده من هاد الجوج، يا اما نسيليكسيونيهم كاملين يا اما نجي لهاد البلوك نيشان وندير شارجي. وانا غندير وي. فوالا بقى لي دابا غير ندخل لاو بي 1 باش نشوف البروغرام كيفاش كيرياجي. غنسيليكسيوني ريزو 1 وغادي ندير فيزواليزي. غنرجع السيميلاتور باش نديرو اون مود ران. فوالا
وهنا السيستم ديالي ولا عندي اون سيميلاسيون. بالنسبه للسي تي يو عندنا فيها زيرو، يعني باقي ما وركناش على البوطون ديال لونطري او 124.0. الروزيت راه حتى هي في الزيرو، باقي ما درنا لا روزيت لا والو. 5 هي البروسيس فاريابل، يعني لا كونسين بي في. وبالنسبه لكيو لا سورتي ديالي، والسي في لا فالور دو كونتور شحال فيه هاد الساعه. حتى لدابا باقي فيه زيرو. الى انكريمونتيت ب او 124.0 انا نوريك عليها هنا. فوالا انا وركت عليها وطلقتها. هنا ولات 1 ورجعت للزيرو حيت حيدت يدي على او 124.0. الكونتور ولات فيه واحد. الا انكريمونتيت مره اخرى غتولي فيه جوج. انكريمونت مره الثالثه ولات فيه ثلاثه، دابا 4. اين فوا هاد سي في كتولي تساوي بي في كيو غادي تولي فيها 1. يعني ملي تولي عندنا لا ميزور قدها قد لا كونسين، لا سورتي ديالي غادي تولي فيها واحد. يعني حنا حددنا ليه في 5 في الاول، وهو وصل لنا ل5، يعني لا سورتي ديالها خاصها تولي اكتيف. ان انكريمونتي المره الاخرى اللي هي توصل ليا ل5. فوالا هنايا بي في ولات كتساوي سي في 5 دونك لا سورتي ديالي كيو 124.0 ولات فيها 1. دونك هذا هو الكونتور. كنصحكم تستعملوا هذا، احسن لكم من هذاك الكونتور الاخر. والسلام عليكم ورحمه الله.